7 سنوات إذن مضت على رحيل ملك الأغنية الشعبية الفنان كاتشو، وبهذه المناسبة أحيت جمعية أصدقاء مدينة باتنا بالتنسيق مع عدة جمعيات وهيئات إدارية هذه المناسبة بحضور كوكبة من الفنانين الذين أعادوا بعث الراحل من خلال إعادة أجمل أغانيه. التفاصيل مع سعيد حريق. وقعر الحال نوجيل عنوان أغنية مشهورة للمرحوم كاتشو، تتحدث عن صعوبة حال اليتيم. غناها مساء أمس ابنه سيف الدين ناصري بمناسبة إحياء الذكرى 7 لوفاة مالك الأغنية الشاوية المرحوم كاتشو. المبادرة هذه إن شاء الله إحنا نقوله إن شاء الله تكون سنة وتكون ثاني كل عام الجاي. هي الذكرى 7 لوفاة المرحوم كاتشو. ارتأينا نحن جمعية شباب أصدقاء بلدية باتنا تحت إشراف السيد رئيس من الشعب البلدي وبدعم منه.